اما بقى تسول الدري شحال من واحد مات ليك وداك الاسئلة، راه داك السؤال صعيب، راه صعيب. اييه فاتحة ان شاء الله نبنوا نداء ان شاء الله. نستغنيت ان شاء الله. كنا مع البساطة ديالهم، كيقول لك اودي اجي تريح، اجي تشرب اتاي، اجي ريح معنا، كيهضروا معاك كيضحكوا معاك. الناس خسروا بزاف، يعني الواحد باش يخسر الناس اللي عزاز عليه، الافراد العائلة ديالهم. اخوان صباح الخير، هادي دابا 6 ديال الصباح، يلاه نشدو الطريق ان شاء الله. المهم بقاو معنا وغادي تشوفوا الاجواء كي دايرة. هاد الكلب هذا صدعنا. فاش كنا غاديين لديك البلاصة لقينا ال barrage في الطريق، ما كيخليو حتى حد يدوز او لا يدخل السلعة، حيت كما شفتوا كان الضياع ديال بصح تما، وقالوا لينا بلي كاع الناس استافدوا. كلشي غادي يرجع لعيت غير الله يرحم والدينا ما دور كاين مؤسسة محمد الخامس تما في البوره في ايتي عزه على اليسار ديالك، كلشي عندهم. لا لا هذا كنعرفو شخص، كنت تما كنعرف والله. شوف اللي قال لك شي كلمة من غير هادشي كنت تما انا. لا عباد الله، عرفتي ديبوات عندنا في الرحيل وعمرو ستوكا. انا مشيت للدوار وعاود قال دابا شريف، هذه هي الهضرة اللي كاينه، هضره وحده اللي عندنا، كل واحد غنهضروا معاه اكثر. انا نهضر معاه يجي شارجي داكشي ديالو. الله يرحم لك الوالدين. الصراحة في هذه اللقطة فقدنا الامل وقلنا بلي ما غاديش يخليونا ندخلوا، ولكن كما قلت لكم حنا ما جيناش غير هكاك، déjà كنا تما وتواصلنا مع الناس وعرفنا شنو خاصهم وجبنا لهم داكشي اللي محتاجين ليه. داكشي علاش عيطنا على السيد من الدوار، هو اللي جا وتكلف بداك ال barrage. هو هذا شكون هذا؟ هو الدوار. ثلاثة. لا محمد شوفوا سبحان الله العظيم، هاد الشلال تفرقع ديال بصح، يعني ولا الماء مجهد كان هاد الشلال هذا قليل. شوفوا سبحان الله العظيم دابا فاش حركوا هاد الجبال هادو ولا الماء مجهد ديال بصح. حقا حقا حقا. ترى شي دقيقة هنا صاحبي راه ما يمكنش. هذا حدانا. السي محمد. وصلتوك هنا الاخوان. الاخوان راه عارف واش طلع لكم هادشي في راسكم، يعني هاد المناظر هادو طلعوا لكم في راسكم، كتشوفوهم في الفيديوهات بزاف. داكشي علاش هاد الفيديو هذا غادي يكون مختلف ان شاء الله. غادي نمشيو غادي نهضروا مع دوك الدراري وغادي نضحكوا معاهم وغادي نشطوا معاهم ونسيهم شوية نسيهم في هادشي اللي داز، فهمتي؟ هاد الفيديو هذا ماشي يكون ديال الحزن، غنمشيو غنضحكوا مع دوك الدراري ان شاء الله وغنحاولوا نواسيوهم. هذا هو الهدف ديال هاد الفيديو ان شاء الله. بسم الله. هادشي هو المهم دابا اللي قلنا. واش هادشي ايوب جاب واحد الفكرة اللي زوينة بزاف، جاب هاد الالعاب هادو للدراري الصغار. شوف بعدا هادشي كنصوروها باش نبينوا هاد الفرحة ديال الدراري الصغار وصافي، باش بدا يقول لك راه كتصور الدراري الصغار باش كتعطيهم ولا هذا. ايوا ديك ما خدينا هادي اخيرا كلشي وين نلقى انستا تجلس تجلس ماشي مشكل ماشي مشكل. دوك المآسي وداك الشيء راه كاع الناس صوروه، دابا بينا نصوروا ان شاء الله الفرحة والناس راه استافدوا الحمد لله. هادشي اللي كاين. شوف مساكن الدراري الصغار تابعينو غاديين معاه، جايب لهم اللعاب غاديين معاه باش ياخذوا اللعاب. شوفوا مساكن شحال فرحوا. هادشي اللي بغينا نشوفوا اقسم بالله، حيت راه دوك الفيديوهات اللي كنا كنشوفوا دوك الايام راه صاحبي راه بزاف والله بزاف كنشوفوا صاحبي المآسي داكشي ما قدرتش باقي نشوفو، وليت كنشوف شي حاجة ديال الزلزال كنحيدها. دابا بغينا نشوفوا الفرحة ديال الدراري الصغار وبغينا نشوفوا الناس فرحانة ان شاء الله. داكشي اللي جينا اصلا. يعني الا غني انا خشمي مصي ولكن مزيان. هاتي اي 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 كاين كي كامل تما صاحبي صافي ياك تمست ايه عزا صح. ملي نشوفوا شنو نشغو بديت غير يلا عاود. سي ما عندي ما يتسالك علين. الحمد لله بعدا بقاو ليهم المواشي بحال هكا. ويا وي يبقى عند غير موتني الحمد لله. كرا كيموت كرا يرجع كرا يموت ياك ينوع عليه رجع خمسة. في هاد اللحظة بدا كيعاود لي على شحال من واحد مات في الدوار وما بغيتش نسمع لداكشي، ما بغيتش نفكروا في داكشي. مسكين 18 واحد. نغوي دايما ميت. ايه مسكين 18 واحد. اثنين رحمه ربي. يطلع بلاصة غير 48. الطيرة حتى زيادة. تقدا مزيان. وي اي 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 خاص تضام صدر باقي، خاص تضام صدر باقي. امس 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 هكذا هكذا يلا شديتها شديتها. هيا تغفزنك. امس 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 طرش هكذا. الله الله. فين بابا؟ شكرا. يلا بسلامة. مرحبا. سير سير سكرت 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 سكرت. حنا دابا جينا نفاجئو عليهم ونسيوهم في داكشي، نحاولوا نسيوهم واخا راه داكشي صعيب انه ينساو، ولكن نحاولوا نفاجئو عليهم ونسيوهم ونضحكوا معاهم شوية. اما بقى تسول الدري شحال من واحد مات ليك وداك دوك الاسئلة، راه داك السؤال صعيب، راه صعيب صعيب باش يجاوبك شي واحد بحال داك السؤال والله. الله يحسن العوان. كيزلط غير هذه. كيص يعني السيد انا مزيان اللي كاين ابا في تتقعدوا. غير باش تعرفوا الاخوان هادشي اللي جبناه par commande فهمتي، يعني ماشي غير جينا وجبنا هادشي غير هكاك. يعني تواصلوا الناس مع الناس اللي كاينين في هاد الدوار وقالوا لهم شنو خاص وجابوا لهم. دابا غنحاولوا نهبطوا الكياط ان شاء الله باش نركبوهم، باش يشوفوا الناس كيفاش كيتركبوا. ديك الساعة قالوا لنا غير ركبوا لهم غير واحد وهما غيتكلفوا بالباقي. هكذا كانت الخطة ديالنا، ولكن هاد الناس كان عندهم راي اخر. قالوا لنا ضروري خاصنا ناكلو ونشربوا اتاي هو الاول، عاد غنمشيو نديرو داكشي اللي جينا على قبله. ما كنسكتو. اييه. نشتت فاتحة. ان شاء الله نبنوا نداء ايقظه ان شاء الله. نزغنيت. نستغنيت ان شاء الله. كنحفظ مع البساطة ديالهم، كيقول لك اودي اجي تريح، اجي تشرب اتاي، اجي ريح معانا، كيهضروا معاك كيضحكوا معاك باش يوقع لهم هادشي كامل. وكتلقى الناس كيقول لك الحمد لله هادشي راه الله اللي قدروا هادشي، يعني واحد الايمان راه ما يمكنش اقسم بالله. مشاو مساكن دابا غادي يقدروا الناس كتبوا اليوم الجمعة. الكلمة بحق هاد الناس تاع هنايا وبحق هاد الزيارة الثانية اللي درنا للناس تاع هاد المنطقة هادي. والحقيقة لا يخفى على الجميع ان المغاربة في العموم وخصوص الناس تاع الدواوير ولا تاع القرى، المنطقة القرويه والجبال، معروفين بالكرم ديالهم وبالطيبوبه ديالهم وبالحسن الضيافة. واخا في هاد الازمة هادي اللي كيعيشوا فيها الصراحة ديال الناس فاش تاع المنطقة زعما كاين ناس كرماء، ناس مزيانين زوينين ظراف يدخلوا للخاطر صراحة. الناس مساكن ضعاف الله يعمرها دار، الناس كرماء كيعطيو داكشي اللي عندهم، قلبهم بيض قلبهم كبير. ودا ياسين كيشاركوا معاك داكشي اللي عندهم والحمد لله راضيين بهادشي اللي واقع لهم، راضيين بقدر الله كما كنقولوا. ما عندهم ما يديروا غير يصبروا، والله ان شاء الله يعاودهم بأحسن، ان شاء الله يعاودهم بأحسن. واحد قبيلة مسكين شد القران وفرح به بزاف، سمعتو قال صاحبو قال لي هذا احسن cadeau شديتو. يعني شوفوا البساطة ديال هاد الناس هادو، شوف مهما حتى حاجة شد غير القران قال لي هذا احسن cadeau شديتو وفرحان بزاف. راه كدوز حدا شي واحد كيشوف كيقول لك الله يرحم لك الوالدين، شافك غير جاي فهمتي، يعني ما هز معاك والو كيقول لك الله يرحم لك الوالدين. مبادرات بحال هكا زوينين خاصنا دائما نبقاو نديروهم. وبالنسبة للناس اللي غيقولوا لك بلي راه حنا جايبين هادشي باش نبانوا اولا باش نصوروا هادشي جايبين، حنا راه ما جايبين والو من جيبنا. باش تعرفوا بغينا نشوفوا هاد الناس هادو ونطمئنوا عليهم وتشوفوا حتى نتوما الناس باللي راه عايشين بخير واخا كاع هادشي اللي طرا ليهم، مامنين بالقضاء ديال الله والقدر ديالو، وكيقولوا الحمد لله على كل حال، حيت عارفين ان الله هو اللي مكتب لهم هادشي، المكتب هو هذا وهادشي مقدر لهم، فصبر جميل. يعني الناس صابرين الحمد لله وفرحانين، يعني هادشي اللي بغينا حتى حنا. حيت الصراحة دوك الفيديوهات اللي كنشوفوا في يوتيوب ولا في فيسبوك راه كيقطعوا القلب اصاحبي، كتشوف شي حاجة ما يمكنش بنادم كتشدو كتبدا تقول ليه شكون مات لك، شحال من واحد مات لك، ما جاتش. هذاك السؤال صعيب بزاف. انا ما بغيتش الصراحة نبين بحال داكشي، بغيت نشوف الناس يكونوا ناشطين وفرحانين، داكشي قدروا عليهم الله الحمد لله داز داكشي. خاص دابا نحاولوا نسيوهم داكشي، يعني نجيو نفاجئوا عليهم ونفرحوا معاهم ونضحكوا معاهم ونشطوا معاهم. شفتوا الدراري تا هما تبارك الله فرحوا، راه ما كنصورش داكشي باش نبين لكم زعما راه حنا جبنا ولا لا، كنصور داكشي غير باش تشوفوا داك الاحساس وحتى نتوما تطمئنوا وتفرحوا معاهم. يعني كما فرحنا حنا بغيناكم حتى نتوما تفرحوا وتشوفوا هادشي وهاد الاجواء هادو اللي زوينين ان شاء الله. راه كل واحد كيتخلص على قد نيته، راه الله عز وجل عارف النية ديالنا كي دايرة ولا الجايين، باللي هادشي راه ماشي كنديروه باش نفتخروا بها ولا شي حاجة. بغيتكم تشوفوا الناس بلي الحمد لله راه وصلهم كلشي وداكشي اللي خاصهم راه جابوا لهم دابا الناس الحمد لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله. وشكرا لكم بزاف الدراري، هضرنا معاهم، تعرفنا عليهم، ضحكنا معاهم، هادشي هو المهم في هادشي كامل. يعني تجيو وتزورهم وتخفف عليهم ويحسوا بك باللي حسيتي بهم شنو واقع لهم. الناس كاملهم في فيسبوك كلشي كيهضر على الزلزال، فرحوا شوية ونساو ثاني داكشي، راه داكشي اللي كتفكر فيه راه غير غادي تمرض. الحمد لله على كل حال، اي حاجة مكتبه لنا الله مرحبا بها، وحنا كنامنوا بالقضاء والقدر. هادشي هو اللي كاين الاخوان. دابا غادي نمشيو نصليو ان شاء الله جماعة صلاة الجمعة مع هاد الناس هادو. قالوا لنا باللي داروا لنا سكسو، داروا لنا قدوا لنا الغداء. دوك الفيديوهات ديال الموطني صافي حبسوهم، بغينا دابا نشوفوا الناس ضاحكة وناشطه ونفرحوا معاهم كما حزنا معاهم في الاول. دابا بغينا نفرحوا معاهم ونفاجئوا عليهم باش ينساو هادشي. الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. وسيد التواب القرآن العظيم، ثواب الطاعة، ثواب القدوم من لو 12 بيت حسنة السنوات إمداد لكل توفى للغماس ثم نعطي الوالدين ولا ولا الاجداد ولا جميع الاموات المسلم، وان الدليل لما ترحم وان الدار لله. ثواب لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا سني غفر ربي تبارك وتعالى، هذا سني سامح ربي تبارك وتعالى، اتيني ربي تبارك وتعالى غير جوار رسول الله، اتيني ربي تبارك وتعالى فراح وريحان وجنة نعيم، اتيني ربي تبارك وتعالى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. حتى بدنا اللي قال القدوم من سن هذا سني عشر ربي الحسنة، هذا عشر ربي القدوم من الحسنة، هذا يخلص ربي تبارك وتعالى، هذا جزا ربي تبارك وتعالى. كل ما يعاون الدنيا سيميت ولا كيدان ما تنسى فرحة غير سماس القدوم. هذا ستي ربي تبارك وتعالى غفران الذنوب، هذا جزا ربي جزاء الاوفى، هذا خلص ربي تبارك وتعالى. كل ما دي كان يلقد صغير هذا ستي ربي تبارك وتعالى من الحسنة كي قالت كان ما دي كان نقد صغير اتينو ربي تبارك وتعالى يغفر الذنوب. كل يسمون ربي تبارك وتعالى نية النون استث ما غرس تمرثوا، لأن السفر كنت لسن الرسول صلى الله عليه وسلم قطعة من العذاب، أي تعذب الإنسان يجن المال نسيجن نسيجن أي يغدي رحمتنا يصفح لا تصفح ربي تبارك وتعالى دنيا ولا الآخرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. دم أرض فرح سنة ديالكم سنة يسلي التضامن جلسة إسلسي تحنان ميدن هذه حتى نتني عاون ربي تبارك وتعالى. امين. لا التضامن غنجلات، لا التضامن غنجلات ديال الاتفاق اتني الصبح ربي تبارك وتعالى. امين. اكلني الصبح ربي غير. امين. اكلني ربي تبارك وتعالى ما نربح غماس المكانة ربي تبارك وتعالى تقيسي كان الرزق اكلني الصبح ربي تبارك وتعالى. الا ما الجوري كان، الا ما الجوري ساكن المنطقة نبالس ولا يتسيسا كلها نكري ديما نسمو قول غير الظاهر الحاجة أنتيني غير ربي تبارك وتعالى سبق الزلزال وإنه لا نسمو قول غير إلا غير حبا ربي تبارك وتعالى وصل المصيبة يعني. ها ولا نسمو قول لا هي العالم السعودية إني ساتين انفجارات اللي دونيت لا نغيد لا نغيد لا نغيد إن كان جسني تنفس وكان إن كما دي يسمون ربي تبارك وتعالى غنغيا ارتسمونا يا مدة راي الفجر كل باقي الكرة الأرضية سيام الدين وإني ما يعني إن كان جسني تنفس واخا حتى مدنا اللي جيس الدانين كان الشهداء كان غاية الجن واخا مثلا دار زلزال دار كان غاية الجن إنك كان حتى الدنيا تتنفس غماس المسائلنا اشكو إن كيغيمون ما إلا رديك يا الضربة الكرة الأرضية كل التركيين. الناس خسروا بزاف، يعني الواحد باش يخسر الناس اللي عزاز عليه، الافراد العائلة ديالهم، ويستقبلوك مازال في هاد الظروف اللي هي صعبة بهاد الحافة وهذا، وفرحوا بزاف زعما صراحة فرحوا بزاف. واش نقول لهم واش نقول لينا ونقولوا للمغاربة الجميع اننا ندعو معاهم، حنا دينا لهم وعاوناهم باللي قدينا عليه. تنتمناو يرجعوا لسابق الحياة ديالهم كما كانت واخا هو صعيب. وشوي بشوي حنا كمغاربه كلشي ديما تنتحدوا الحمد لله، لا في الصغا ولا في الضغا، والحمد لله على كل حال. وهادشي اللي كاين اش غنقولوا، الله يصبرنا الله يصبر الله يصبر الجميع، وهذا ما كاتب. طنضي مزيان جبت الجعبه جبت الجعبه غنشد تستم حتى هنا بلاتي بلاتي سير الطوبز مزيان. الفيديو، كنتمنى انه يعجبكم. وبغيت نقول لكم واحد النقطة، بغيت هاد المساهمات هادو، هاد القافلات هادو ما يحبسوش غير هنا، حيت راه الزلزال دابا داز وكاينين الناس متضررين من بلا زلزال بلا والو، محتاجين. يعني الا كان شي واحد عنده هاد المساهمات هادو وهاد الشيء غير شايط، يجوزوا لدوار اخرين، كاين دوار اخرين تا هما راه مخصوصين، كاين دوار في ايداوتانا، كاين المهم عطا الله الدواور، غادي تهز داكشي اللي عندك وغادي دير لدوك البلايص اخرين تا هما راه يستافدوا منهم. دابا البرد جاي ثاني والثلج، دوك المناطق اللي كيكون فيهم الثلج راه تا هما خصهم يستافدوا. وشكرا لكم بزاف. خي ايمن شي كلمة خي ايمن. من هنا 15 دقيقة ان شاء الله غادي نوصل صافي غادي نقسم. الحمد لله الحمد لله 15 دقيقة دابا صافي الدماغ طفى الدماغ. الله يلا هينا وحق الله. اش بالك في دوك الناس اخويا ابراهيم الصراحة؟ الله يعمرها دار مساكن، واخا واقع ياك. عليهم داك الشيء وحق الله الا بقاو فينا. كبروا بينا صاحبي وكيخدموا، هما اللي كيخدموا. حق الله دابا هادشي كيقطع في القلب صاحبي. الدراري الصراحة كاع اللي بقاو فيا بزاف.